على المنظر يا شو بني؟ Wow. ياي. تعال شفته. لا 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 لا. شو مرة اكل الكف هيك طريق لهني؟ لا، في حقوق انسان على فكرة، في شيء اسمه شو اسمه؟ تقبرني. شو مرق على راسك؟ الشطة مطة كترانة ولا الجسات حليانة ولا العيون ولا البوا شو هذا لي على قامتك. اذا ما بتنزع البزورية اليوم بتجيبي نص كيلو شطة مطة. نعم. ها؟ شو عم تحكي؟ يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، خير ان شاء الله. شو عم تحكي؟ شو قلت؟ ما قلت شيء. حضرتك شطة مطة؟ مو مشكلة. وين المشكلة؟ وين المشكلة؟ شو بدك؟ ما بدي شيء، بس انا ما حكيتك الك انا. لكن ما وين عم تحكي؟ على الجوال. ايه وطي صوتك معناتها. ما بتوطى، الجو الطقس عالي. فكرة الواحد ما طايق حاله حتى تتمسخر، تمام؟ شو صاير؟ ما طايق حاله. مشكلتك اذا انت مالك طايقة حالك. مو راح لك عم تتوقع انت؟ لا انا اسف، بعتذر. وطي صوتك وارتهي بحالك. دخيل الله يا الله دخيلك. تعي شو لو تنزلي تشوفيها على المنظر يا على الاول مع شوية فقسة وشوية حمص هيك، تحطي لهم سمنة وخالصين. لا والله عن جد. شوفي ما بقى تخلص انت؟ مين؟ انت ما بقى تخلص؟ شو حكيتك انا؟ ما بقى تخلص مسخرتك؟ ما عم حاكيك إلي. مين عم تحاكي لكان؟ خير احكي، قولي الو. لا ما بدي احكي. قولي الو. ما بدي احكي. والله قولي الو. ما بدي احكي. تصطفلي بس انا عم بحكي على الجوال. شو خلص ها؟ بس تنطر الدور لنروح لبعيد بعدين احكي، تمام؟ ايه شمسي شمسي خلص اتكلي بالله. يا ويلك ترجع تحكي. برغندي ساويتي؟ يلا قل لي كمان. بيقرف بيقرف، الله لا يوفقك على لون الشعر. غيرك اللي بتقرف. لا اله الا الله. خليكي معي سعاد، خليكي معي على الخط. ما بقى تخلص انت؟ لا لا ما بدي. تسمعي كلا تسمعي كلا. سبحان الله كل شيء. هيك كتبنا المكالمة. والله جد. بس سؤال، في مجال سؤال؟ لا ما في سؤال. في مجال سؤال. شو بدك؟ مين نكشي؟ يعني بركي انا خطيبتي بدها تساوي شعرها برغندي. سبحان الله وانا مارقة. انت مارقة، شو علاقة؟ يعني هي سبحان الله، يعني من جمع بالصدفة والصدفة والصدفة في البحر والطيور تغرغر. تمام؟ هدي بالنا. لا ما ليش ليش كثير معصبة؟ محرزة الشغلة يعني. هلا يعني والله جاي الدنيا على عيد، ما لازم تكوني كثير متفائلة. Wow عن جد؟ ليكو العيد بكره بعد بكره. ايه رايحة المراجيح مع مين؟ انت. تروحي معي؟ لا. تصطفلي، اتكلي على الله. لا بقى تحكي. ايه سعاد نفس الشيء اسمه جيبي نفس الكنزة. ايه ما بقى تخلص. لا اله الا الله. سعاد رح نبيخ حاكي لك اياها كلمتين. طيب. هي ما عم تفهم، يا شكلها يا شكلها استعجبت. انا ما بفهم. شكلها استعجبت. شو بدي استعجب فيه؟ ها؟ فيك؟ شو بني؟ Wow. ياي تعال شفته. لا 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 شوف لي طولك. هدي طولي بالك. رواق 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 بس ثاني مرة إذا سمحتي إذا سمحتي. لا هون وقفي لي من بعد إذنك مشان الشمس، أنا بحب قطع الشمس. أنا بوقف ما بدي. بس لقلك شيء. بس لقلك شيء. طلع هيك لما بس لقلك شيء. استعجبت فيك قلت لي؟ أنا شو لي علاقة؟ أنت إذا أنت عم ترجعي، إذا أنت مفكرة أنت مفكرة حالك شي شغلة، روحي طلعي حالك بالمراية أول شغلة. قلت لها قلت لها لهون ساويك بكبسك بالأرض. شو هون؟ بكبسك بالارض. لا، في حقوق انسان على فكره، في شيء اسمه شو اسمه؟ تقبرني. لا الا الله، وحياة الله ليك هلا مالي معصب هون موحد الله ونازل. لساتني كثير عم بمزح على فكره. اخر مره بحاكيكي بلشت ضوج انا. احملي حالك وتيسري، لا بقى تتحركشي. الله جعلك الله جعلك. انا اول مره بشوفها بحياتي بنات بتتحركش الشباب على هالجيل هذا. مين اللي عم يتحركشك؟ مين اللي عم يتحركشك؟ لا الكنزة تشلفي الكنزة انسة من بعد اذنك، كنزتي جايبها من ديادورا. سمحتي يعني، اذا سمحتي. يلا يلا. لا اله الا الله محمد رسول الله. روحي اتكلي على الله، يلا روحي روحي يلا قولي يا رب. تعال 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 شو قلت؟ لا لا قوم قوم يا الله يا الله. شو قلت؟ ليكي اذا تلكت الجوال انا. مين عم تقلد؟ رفعت حوايب. ما بقى تحكي ولا كلمة، ما بدي اسمع صوتك. طب روقي. لا ماني مروقة. روقي، الله يوفقك يا سعاد، روقي. مين سعاد؟ روقي. شو مرة اكلك كف هيك من طريق لهني؟ لا انت تعال تجربه انت؟ طولي بالك. روقي. لا لا ماني مروقة، شو رأيك انت تجربه؟ شو رأيك؟ لا لا ما بدي اجرب، ما بدي اجرب. احزري، معلش لك شغله. شو بدك تقلي؟ لك شغله، اطلع على الكرسي مشان يصير الطولة. لا لك شغله بس، بس لك شغله. وينه اغياد؟ بتعرفي مين اغياد؟ هذا على العيد جاي. لا والله عن جد. واحمد على العيد. مسخرة علي انت؟ ما بقى تخلص مسخرة؟ فتفت ليك، افتلي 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 افتلي. هي كاميرا، هي اول شيء مبدئيا. افتلي هيك، كمان هيك كاميرا، كمان مبدئيتين صاروا. تمام. ايه في مجال توقفي هيك؟ ايه ساكو، بمزح معك مزحة صغيرة. نسلبها عليكي، سلبناها عليكم، سلبي على العيد هيك جو الترتيب. عن جد nice و share و subscribe، ما يبلوا الشعرات، ما حكينا شيء والله. تمام. على عيني وراسي، بدي اعرض الحلقة على الفيس، انا بعمل مقالب على الفيسبوك. تمام. مزحة صغيرة، عن جد اسف. عادي ولا يهمك. نكرست الشوب. بدي اعرض الحلقة، في مشكلة؟ لا ما في. اكيد. تعملوا لي bye لهون و bye لهني.